Yeah. Fake up mafia هاك توسويس هاك. هاي تغيب لك، هاي تغيب لك على بالي. اروح اروح نقول لك اروح اروح. عندك شك نبين لك نلحق لك الصورة تاع underground rap free وخر ما طريق جو الكبار تبع ال magnum yo MC ولا اكازا بلال كامبتون AK47 in the air. عندك شك نبين لك نلحق لك الصورة تاع underground rap free وخر ما طريق جو الكبار تبع ال magnum yo MC ولا اكازا بلال كامبتون AK47 in the air. عندك شك عليك نهلك نسدف لك نبرهلك. عندك دود قربت تموت بال magnum هكا الشوت. عندك مشكل ارواح تهبل انتحاري صوت مسبل. عندك هضره في وجهي يقولها الغدره كيما الغطره يشمها. عندك ظن ماكش مأمن نخرجوك بال 47 خير لك اخزن نهرب من. عندك مستقبل في هذا الفن نبعثوك la morgue ونشرو لك كفن. عندك ال flow وال technique ما عندكش بلاصه في clan. عندك la voix وال talent معانا ما دير والو même عندك l'argent. عندك شك باللي كاينه حاجه بيني وبين اختك face à face نقول لك في وجهك هاك نأكد لك تأسي تأسي عليا تصيبني عندك. عندك شك نبين لك نلحق لك الصورة تاع underground rap free وخر ما طريق جو الكبار تبع ال magnum yo MC ولا اكازا بلال كامبتون AK47 in the air. عندك شك نبين لك نلحق لك الصورة تاع underground rap free وخر ما طريق جو الكبار تبع ال magnum yo MC ولا اكازا بلال كامبتون AK47 in the air. عندك شك نبين لك يا قرب قدام الذوق. انتوما اللي حسبتوا رواحكم ملحقتوا راكم من فوق. عندك شك نبين لك نلحق لك الصولة دا. شكون انت بغيت تكومباري روحك مع الكبار؟ جبد بعيد بعد وزيد c'est la Fake Up Mafia 02 street اكاسي كابتن Magnum MC وليد ام جولي برو. كيما العادة جينا بينو شكون ال vrai وشكون ال faux. جبد روحك خويا ودير واسطة افجيا مكرو. اتباع ال Magnum jamais ليا نفصلو هذه حرب الراب جينا بيها نحاصرو. كاع les faux MC اللي راهم يخاسرو ما ضفا كاينين حال تنتصرو ما تداسرو ما تبقاو فينا تمانجو تهادرو في ظهرنا ما تقابلو كابرين ما ما نكابرو واللي عنده شك نحفر له قبرو. عندك شك نبين لك نلحق لك الصورة تاع underground rap free وخر ما طريق جو الكبار تبع ال magnum yo MC ولا اكازا بلال كامبتون AK47 in the air. عندك شك نبين لك نلحق لك الصورة تاع underground rap free وخر ما طريق جو الكبار تبع ال magnum yo MC ولا اكازا بلال كامبتون AK47 in the air. عندك شك نبين لك حنايا تعرف شكون ذو what the fuck واش داك تغرب في mon clan. سير على بالي بلي انت يا جاي راه فيك ال vice ماذا بيك فحط خويا هاو جاي كامبين سيري جيز hit my name my enemies هاك ال show دوك ضرك راسك خويا من هذا flow توها كيما تبغى quick slow كنا تسيد تخرب بيتش من كاين clan ما هو ميز لا يطلق صراحة دريت تقلب خاطر ال vice ماذا بيك تحصي لي صاحبي معنا ثم تقدر صح مي لا هاد قبرني جاك كابتن سيري جيز وزيز ستر روحكم انتم الحقتو بعيد جيتم وتكونتو بليز في بالك بلي من صغري راجل ونشم رخيصون يلحق لك حتى la maison امشي اما clan كيما قال امزا درناكم ما بين les dents. عندك شك نبين لك نلحق لك الصورة تاع underground rap free وخر ما طريق جو الكبار تبع ال magnum yo MC ولا اكازا بلال كامبتون AK47 in the air. عندك شك نبين لك نلحق لك الصورة تاع underground rap free وخر ما طريق جو الكبار تبع ال magnum yo MC ولا اكازا بلال كامبتون AK47 in the air.